نسمعوا ال déclaration ديال السي محمد امين بن هاشم البارح مورا الديربي. المقابلة كان فيها l'anti-jeu اكثر ما لعبنا كره. تنظنش اليوم انه كانت مباراة اللي غيستمتع بها الجمهور نهائيا. شحال هذه ما شفت ايقاع بحال هكا، واللعاب كل 5 دقائق يطيح، فيما دير هجمة يطيح لاعب. انا كنتشكى من les arrêts ديال الرجاء اكثر من ديال الجمهور. chaque 5 minutes اللاعب كيطيح. اليوم كان الايقاع مرتفع، كنا نفوزوا بالمباراه. السي محمد امين بن هاشم، بغض النظر على ال niveau ظهرت به الرجاء البارح والمستوى الهزيل اللي ظهروا به اللعابه ديالها البارح، surtout ال côté physique اللي وقفوا carrément، لنفرض انت لعبتي مع واحد الفرقة واحدة اخرى، وديك الفرقة اللي لعبتي معاها ماشي في le niveau ديالك، لا جماهيريا لا تاريخيا لا بالالقاب ديالك لا حتى les recrutements اللي درتي نتايا. انت واعر على واحد الفرقه، انت واعر عليها. قال لك حنا غنلعبوا مع واحد الفرقة اللي هي كبيرة كالوداد، باسم ديالها، بالجماهير ديالها. حنا ماشي بحالنا بحالهم، القوة ديالنا ماشي هي القوة ديالهم. هما اش غادي نديروا؟ غادي نهبطوا ال bloc ونديروا الطوبيس كما كيقولوا بلغه الكره، وغادي نبداو نضيعوا في الوقت. واش غادي تمشي تدعيهم الطاس؟ واش غتدفع شكاية للفيفا؟ هذه هي كره القدم. انت هنا مدرب باش تلقى حلول، ما تجيش تقول لي انا ما ربحتش اليوم حيت فرقه اخرى كانوا كيضيعوا الوقت. حيت انت سي بن هاشم كون لقيتي حلول وتمكنتي باش تماركي واحد ولا جوج، ما غيبقاوش اللعابه يضيعوا الوقت. donc انا بالنسبة ليا المشكل ديالك نتايا. كاين اللي غيقول لي لا، راه كيوصلهم لل poteau. شحال من مرة وصلت الوداد لل poteau؟ جوج المرات نقدروا نقولوا occasions nettes، وحده ديال الهنوري وحده ديال ناسي يمكن في الماتش كامل. donc بالنسبة لي انا كنتمنى من هاد ال déclarations ما يبقاوش يداروا، لا من سي بن هاشم لا من مدربين وحدين اخرين. كنحترموا دائما الفرق اللي لعبنا ضدهم. الا هما رجعوا اللور، هما حسوا براسهم physiquement ماشي هما هادوك. انت يمكن احسن منهم، كنتي احسن منهم في ذاك الماتش ولا في ديك ال mi-temps كنتي احسن منهم، فعرفوا كيفاش يجيريو وكيفاش يخرجوا الماتش ديالهم. فالمشكل ماشي فيهم هما، المشكل فيك انت اللي ما قدرتيش تلقى حلول باش تماركي. donc حنا كنقولوا سي بن هاشم calmos calmos calmos. راه بدينا كنشوفوا بوادر فريق زوين ديال الوداد، بدينا كنشوفوا اللمسة ديال المدرب على الوداد. غير هو نيفيتيو هاد الهضرة هادي، لانه السي بن هاشم راه في deux conférences de presse اللي فاتوا الاخرين ما حضرش ليهم، عرفوا الضغط اللي كان جاي عليه في الديربي، وفاش حضر ال conférence de presse ديال الديربي فهو عقرها. donc كنتمناو انه المرة الجاية يحاول يهضر شوية بعقلانيه و éviter des déclarations هادو من الاحسن، وكنتمناو له كل التوفيق مع الفريق ديال الوداد الرياضي.